من مائها صرفا أدير كؤوسكم لتلقوا بها الرحمن والنور ساطع. فيا لائما لو ذقت طعم شرابها لصرت بها نسوان والنور لامع. فطوبى لمن في حضر القرب نلا وقد رفعت أستارها والبراقع ومزقت أسواب الحياة من جمالها وصرت جليس الحق والحب رافع. أنا جليس من ذكرني الله وصرت جليس الحق والحب رافع. تفضل شيخ. اول محل يقول انا الشيخ انا عارف الشيخ قدامي طلع يا حبيبي اول لا تقطع الله حلقه حلقه فطوبى لمن في حضر القرب لها وقد رجعت أستارها والبواقع ومزقت أثواب الحياة في جمالها. بدكم الله لا يستحي تسمع أول على صوته الله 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 الله. ومزقت أثواب الحياة في جمالها وصرت جليس الحق والحب رافع. الله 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 الله. بها الأولياء نال المعالي بذكرها وكل بوادي القدس النعل خالع. النعل النفس لما واحد يجزك الله يبدأ يكد نفسه ما يجزي الله ما يبقى إلا الله. الكل يفنى والباقي حي. الكل يفنى ويبقى إلا هو. الله الله الله. ذكر الله بلا في السهل في الله معنا فوضى. الله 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 أبيك أنسا طالت نسل شرابها وفي صوبها للسالكين منافع. شفاء من كل داء. قصدت تجليها إلى جمالها وقلبي مسوق بالوصال وطامع. يقول عساها أن توقع صبها. هذا الأول يقولنا ما نعرف إزاي يقول الله اتقوا الله حتى الله يرحمنا. يقول عساها أن توقع صبها فإني لا في معركة الحب خاضع تخضع على الله. ولو شاهدت عيناك أنوار كأسها تركت منامي والأنام هواجه. مالكم يا لائمة مني إليك ولو أنفقت لن تروني. لو شاهدت عيناك أنوار كأسها تركت منامي والأنام هواجه. يعزوني كف اللوم ولن تدري حال اليوم. تنام الناس وانا فايق وأرى النجم والسائق. يعزوني كف اللوم ولن تدري حال اليوم. الله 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 الله.
من لم يذق لذة الهوى ولم يدري ما قلنا الشيء أننا لا نفهمه يعني ما نعطي غير جدادي. إذا لامني من لم يذق معنى الهوى ولم يدري ما قلنا ولم يفهم المعنى أقول له شأني وديني ومذهبي فإنك لا تدري بماذا تهيئنا لكم دينكم ولي دين يتكلم سحالنا ما عجبناه ودهر عليه قل عجبناه يا أهل وسلام على وصفه ما تحت لفتنا وفوق اللفة شراب الأول أعطاه عذب إنما بمشربه طابت فهوم مذاهبنا بمشرب الحب عاقلنا يتفتح في معاني ما حد عرفه معاني ماذا عرف يا الله خمرنا خمر المعاني عتقت من قبل آدم ولها نحو القرآن من زمان قد تقادم شراب الأول صاحب وإن بمشربه قد طابت فهوم مذاهبنا ألا يا فقيها لو دريت بعلمنا لما علمتنا بل كنت تأخذه عنا. العالم هذا فقيه يعرف الفقه والعلم لا يدعوه الفقه على المظاهر 50 على المظاهر 70 دعوه فقه بخفينا من زمان لا هو الظاهر هو الله اللي علمنا الفقه من علم الفقه ونزيد عليه بس هو ما يفهم علينا لا يفهمانين عليه. ولكن لكم علم قرأناه بيننا علم كل فقه مكتوب في الكتب بفهم ذكي ليس فيه تحيوانا ما بتحيوا يعني شاطين بعلمكم لو تتعلم زمان ولكن علم الهوى صعب عليكم ومزعوا أن علمنا هذا أنتم أدرسوا ولا فهمتوا ولكن علم الهوى صعب عليكم ومزعوا ولكن بالتسليم تأخذه منا سلمت اسلم مذاهبكم نعفو بها بعض ديننا ومذهبنا عمل عليكم وما قلنا مذهبكم نعفو أن مذهبنا ما تعرفوا مطلوب عليكم علمه. تعالوا بلا نفس ولا حول ولا قوة بغير اعتراض في الذي فيه قدرنا لا تعتذر عليه اعتذر على الله اذا اعترضت عليه اعتذر على الله شو اعمل لك انا؟ اعمل لك الله اعتذر على الله بالدراسة وعرفكم تعالى الهوى والذي نرى من الموعد الاعلى هي المقصد الاسمى يكون من العلم من نور من الذي في الجوهر الغالي على البحر قبلنا يعني الشيء اللي هتشوفوه المجانين هذا الله اذكروا الله حتى يقول مجنون انا محمد انا مو انا تقول محمد وانا محمد من اخره تقول تقف قدامه يوم السيد خبرنا في عبارة منه ينزلون في ضلال الوصول خطيئة إلا عبد إلا ذات مسلمة تنصب وتنصب صح كانت تنصب وتنصب صحيح لا تقوى إن المدفع مرفوع شكوا علينا أنا عارف الشيخ مشان نفهمكم إن وصلنا باسم خوائمنا بضوء قدام جدي محمد معاك عليه السلام مرفوع صار في خبر إن أنا مرفوع والمرفوع عليه السلام يعني أي فقلت لهم هذه مطالع علومنا فوغيبها فينا ومشرقها علمنا يجي دعوة علومنا على الدولة في بيضاء كاجتماعنا ومن قبل خلق الخلق والعرش قد كنا
تركنا البحار الزاخرات وراءنا، فمن أين تبعي الناس إلى أين توجهنا؟ البحار قطعناها لهم، بحار الأرض والسماوات قطعناها، إن الناس بتعرفنا قطعتنا إلا إذا الله ونحن دلناه ندلوا. اللهم دلنا على من دلنا عليه، وعرفنا على من يعرفنا عليه، وأوصينا إلى من يوصينا إليه. صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله لا إله إلا أنت، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط